ندوزو لا série d'exercices في le cours d'association des conducteurs ohmiques. إذا قبل ما نبداو لي زيكزارسيس غادي نشوفوا أهم العلاقات اللي شفنا في الدرس. بالنسبة لو كوندكتور اوميك قلنا بأن كيتميز بواحد لا ريزيستونس. هاد لا ريزيستونس ممكن أننا نحسبوها واليونيتي ديالها هي لوم. كنرمزو لهاد لو كوندكتور اوميك في ان سيركوي الكتريك بهاد الرمز. بعد شفنا لوا دوم بأن لا طونسيون اونتر لي بورن دان كوندكتور اوميك هو لا ريزيستونس ديال هاد لو كوندكتور اوميك فوا l'intensité de courant اللي دايزه في هاد لو كوندكتور. من بعد شفنا لاسوسياسيون اون سيري دي كوندكتور اوميك. اذا كانوا عندي بليزيور كوندكتور اوميك مونتي اون سيري باش نعرف لا ريزيستونس ايكيفالونت، يعني داك لا ريزيستونس المكافئه ديال هاد لي ريزيستونس كاملين، كنجمع هاد لي ريزيستونس ديال لي كوندكتور اوميك اللي عندي هنايا. اما الا كانت عندي اسوسياسيون اون باراليل يعني la résistance équivalente راه كتحقق هاد العلاقة 1 sur R équivalente est égal 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus يعني شحال عندي من كوندكتور اوميك. نبداو لي زيكزارسيس. بالنسبة ليكزارسيس 1 و 2 راه تطبيق مباشر للدرس، يعني غادي نخدمو هنايا ب 3 كوندكتور اوميك. Exercice 1 3 conducteurs ohmiques dont les résistances sont respectivement عطاونا هاد لي فالور دو ريزيستانس ديال هاد لي كوندكتور اوميك. Où les conducteurs ohmiques sont montés en série. Un calculé R équivalente, يعني la résistance équivalente à cet ensemble. Donc, هنايا عندي 3 conducteurs ohmiques montés en série. بالتالي إلا بغيت نلقى la résistance équivalente est égale R1 plus R2 plus R3. يعني كنجمع les résistances. إذا كنعوض بلي valeurs des résistances وكنلقى la résistance équivalente est égale 30 ohms. De dessiner le schéma réel et le schéma équivalent. Et donc pour le schéma réel, il y a 3 résistances, 3 conducteurs ohmiques de résistance R1, R2, R3 montés en série. Et pour le schéma équivalent, il y a le conducteur ohmique qui a la résistance équivalente. إذا هاد شيما إيكيفالون لهاد شيما ريال، يعني كنعوضو هاد لي 3 كوندكتور اوميك بواحد كوندكتور اوميك اللي عنده لا ريزيستانس إيكيفالونت. 3 calculer l'intensité du courant circulant dans le circuit lorsque la tension U est égale 6 volts. إذا لا طونسيون كيهضرولنا على هاد لا طونسيون هذا، إذا هنايا U est égale 6 فولت. إذا خصنا نلقاو هاد l'intensité de courant. إذا هنا شنو كنطبق لوا دوم. إذا فين كنطبق هاد لوا دوم غادي نطبقو في هاد الشيما ايكيفالون، لأن هنايا عندي هاد ار ايكيفالون يعني اللي كتعوض لنا هاد لي 3 كوندكتور اوميك. إذا هنايا 6 فولت وهنايا اي ميم شوز. إذا باش نحسب اي كنطبق لوا دوم. إذا عندي U est égal R équivalent fois I. ولا لا جيت نطبق في هاد الشيما هذا غادي ندير R1 plus R2 plus R3 fois I. وبالتالي غادي نجبد من هنايا l'intensité de courant I est égal U divisé par R équivalente. دابا غادي نعوض بلي فالور dans l'application numérique. I est égal U c'est 6 volts divisé par R équivalente اللي هي 30 ohms اللي تعطيني 0,2 ampère. يعني هاد l'intensité de courant اللي دايزه في هاد السيركوي راه 0,2 ampère. 4 calculer la tension aux bornes de chaque conducteur ohmique. إذا باش نلقى la tension aux bornes de chaque conducteur ohmique شنو غادي نطبق؟ غادي نطبق لا لوا دوم au borne ديال هاد لي كوندكتور اوميك اللي عندهم لا ريزيستانس R1 R2 R3. هاد لا طونسيون نسميها U1، هاد لا طونسيون اونتر لي بورن دو R2 نسميها U2، و لا طونسيون اونتر لي بورن دو R3 غادي نسميها U3. اذا عندي هنايا لا ريزيستانس وعندي هاد لانتونسيتي دو كورون لان راه دايزه فيهم ميم انتونسيتي دو كورون. اذا غادي نطبقوا لا لوا دوم اونتر لي بورن دو لا ريزيستانس de conducteur ohmique de résistance R1. Et donc, غادي نكتبو بأن R1 est égal U1 est égal R1 fois I.
إذا R1 راه عندي لا فالور ديالها سي 10 فوا 0,2 est égal 2 فولت. بالنسبة ل U2 يعني la tension entre les bornes de conducteur ohmique de résistance R2 c'est R2 fois I est égal R2 c'est 12 fois 0,2. بالنسبة ل U3 est égal R3 fois I. Donc R3 c'est 8 fois 0,2. Donc كنلقاو بأن U2 est égal 2,4 فولت و U3 est égal 1,6 فولت. إذا إلا بغينا نتأكدو بأن راه هاد لي فالور عندنا صحاح خاصنا إلا جمعنا U1 بلس U2 بلس U3 غادي تعطينا U. علاش؟ هنا كنطبقو لا لوا d'additivité des tensions اللي شفنا في لو كور ديال لا طونسيون الكتريك. إذا قلنا بأن إلا كان عندي لا طونسيون au borne d'un ensemble de dipôles بصفة عامة des dipôles إلا كانوا montés en série راه لا طونسيون au borne ديال هاد l'ensemble des dipôles راه égal la somme des tensions au borne de chaque dipôle. إلا جمعنا هادو بثلاثة 2 plus 2,4 plus 1,6 غادي تعطينا 6 فولت. يعني كنعرفوا بان هاد لي فالور راه عندنا صحاح. اذا بالنسبه للتمرين الثاني راه نفس التمرين الاول غير هنايا بلاصه ما يكونوا هاد لي كوندكتور اوميك مونتي اون سيري هنايا راه سون مونتي اون باراليل. اذا حاولوا تخدموا التمرين الثاني والثالث ومن بعد نشوفوا التصحيح ديالهم.